عادي خروف الربيعي مش كده؟ ده الخروف ده بتاع الربيع؟ بتاع الربيع اهو. بتاع الربيع اهو والعشب. يا ابني. السلام عليكم. ده بتاع الربيع بتاع العشب. هو الناس جايين من ليبيا، من ليبيا ما بياخدوش لحمه الا من عندنا، اللحمه اللي جايه من مرسى مطروح، من السلوم، من سيدي براني، من مرسى مطروح. لحم الرشيح بص اوزي. اه كيلو كفته جاهز على الشوي. عندنا؟ اه معاك الكيس.